كتاب الكل أجمع على إن المعلومات والكلام المكتوب فيه حاجات غير طبيعية بالمرة، واختلف عليه كتير من الناس في أصله ومصادر الكلام المكتوبة فيه. عن كتاب العزيف ومؤلفه عبد الله الحضرد في قناتكم جرعة أدرينالين، ويلا نبدأ الحكاية. لو فاكر إن كتاب شمس المعارف هو أخطر كتاب في العالم، أحب أقول لكم إنكم غلطانين، لأننا النهاردة هنتكلم عن كتاب أخطر منه بكتير. النهاردة هنتكلم معاكم عن كتاب سحر أسود، وكتاب عن الحضارات السابقة اللي كانت عايشة قبل كده على كوكب الأرض من ملايين السنين قبل ظهور الإنسان. والحضارات اللي بنتكلم عنها دي حضارات مش طبيعية، هي حضارات شيطانية غير آدمية كانت عايشة على كوكب الأرض قبل عصر ظهور الإنسان. الخطورة في الكتاب ده إنه بيعلمك إزاي تقدر تتواصل مع الكيانات دي عن طريق السحر الأسود. بس اوعى الفضول يخليك تدور على الكتاب ده علشان تقراه. نصيحتي ليك بلاش تدور عليه في أي مكان، عشان لو قريت الكتاب ده هيحصل لك حاجة من 3: إما الكفر أو الجنون، أو زي ما حصل لمؤلف الكتاب مات بسببه. عشان كده كل نسخ الكتاب ده واللي اترجمت لأكتر من لغة تم حرقها، ومفيش نسخ للكتاب غير واحدة بس موجودة في مكتبة الفاتيكان، وممنوع أي حد يطلع عليها غير بتصريح رسمي من أعلى المناصب والجهات. وده يبين قد إيه إن الكتاب ده خطر جدا. عشان كده بنحذر إنك تحاول تدور عليه أو تقراه لو لقيته. تعالوا نتكلم أكتر عن كتاب العزيف للكاتب اليمني عبد الله الحضرد. هو مؤلف الكتاب، هو شاعر يمني اتولد سنة 685 وتوفى سنة 735 بعد الميلاد، كان في عهد الدولة الأموية. يقال إن اسمه الحقيقي عبد الله بن زهر الدين، لكن اتحرف اسمه في النهاية إلى الحضرد، وده اسم ملوش أي علاقة باللغة العربية، ولكن يقال إنه مشتق من اسمه الحضرمي نسبة إلى المدينة اللي اتولد فيها، وهي مدينة حضرموت. كان عبد الله الحضرد شخص غير عادي، على قدر عالي جدا من الذكاء والدهاء، من نوع الأشخاص اللي لما يحب يوصل لحاجة ممكن يغامر بكل شيء عشان يوصل للمعلومة دي. وكان كل الناس اللي حواليه بيسموه الشاعر المجنون أو العربي المجنون، بسبب قصصه المجنونة وبسبب أفكاره الغريبة، لأنه كان بيعتقد إنه يقدر يتواصل مع المخلوقات اللي عايشة قبل ظهور الإنسان، من المخلوقات الشيطانية وملوك الجن من العالم السفلي اللي حكموا الأرض قبل ظهور الإنسان. كان عايز يتواصل معاهم عشان يعرف أسرار العالم وشكل الأرض قبل ظهور الإنسان، لأنه كان بيعتقد إن الجزء ده من التاريخ هو جزء مفقود. وكان عايز يعرف تاريخ الحضارات السابقة دي اللي كانت في يوم من الأيام حضارات متقدمة جدا، وحصلت لهم كوارث خلت الحضارات دي تتدمر وتختفي. كان بيعتقد إن الحضارات دي حضارات عظيمة ومتقدمة قبل حضارة البشر، وإن الحضارات دي سابت الأرض لسبب ما، وإنهم هيرجعوا في يوم من الأيام ويحكموا الأرض تاني. وبسبب أفكاره الغريبة دي أصبح شخص منبوذ. عشان كده قرر يخرج بره اليمن
ويخرج في رحلة طويلة يسافر فيها بلاد كتير عشان يدور على المخلوقات دي ويعرف منهم التاريخ ده بالظبط، اللي هو بيعتقد إنهم سكنوا الأرض قبل البشر. ومن البلاد اللي سافر ليها عبد الله الحضرمي كانت مصر وبابل والهند والصين، وفضل يسافر لأكتر من بلد، وما كانش بيستقر في بلد معين لحد ما وصل لصحراء الربع الخالي، وفضل يتنقل فيها وفضل يرتحل جواها لمدة 10 سنين لوحده بمفرده تماما. فضل يلف داخل الصحراء دي فيها، مع العلم إن صحراء الربع الخالي مساحتها أكبر من مساحة فرنسا. وفي خلال ال10 سنين قدر يألف أخطر كتاب في العالم، كتاب العزيز. وفي الكتاب ده قال إنه قابل في صحراء الربع الخالي مخلوقات عجيبة وغريبة، معظم المخلوقات دي من الجن، ووصفهم في كتابه وصف دقيق جدا. والأخطر من كده إنه رسمهم بأشكالهم الحقيقية. ومش بس كده كمان، الأخطر إن الكتاب ذكر الحضارات اللي سكنت الأرض من ملايين السنين من قبل آدم عليه السلام، وذكر كمان كل التعليم السرية للحضارات اللي كانت جاية من خارج كوكب الأرض. وإن كل التعليم السرية والسحرية دي اتنقلت للبشر عن طريق الكائنات دي. كتاب العزيز بيحتوي على طلاسم ولغات غير مفهومة، واللغات دي المفروض إنها لغات الجن أو المخلوقات اللي تواصل معاهم في رحلته داخل صحراء الربع الخالي. الكتاب بيحتوي كمان على وصف دقيق لأساليب سحرية متعددة ومختلفة، بتعرفك إزاي تتعرف على أي أسرار حصلت في الماضي عن طريق استحضار الأرواح وإحياء الأموات والعياذ بالله، عشان تحكي عن الماضي اللي فات. وشرح الحضرمي في كتابه العزيف إزاي إنه قدر يتواصل مع المخلوقات اللي استعمرت الأرض قبل البشر. ده كمان ذكر أوصافهم بشكل دقيق جدا، وقال كمان إن المخلوقات دي كانت بتتواصل مع البشر وبتتعاون معاهم عشان ينشروا الخراب والدمار في الأرض بطريقة غريبة ومخيفة جدا. عن طريق إنهم يتزوجوا من البشر عشان يخلفوا أجناس تقدر تتعايش معاهم. وبيكمل الحضرمي كلامه وبيقول إن حتى يومنا الحالي المخلوقات دي لسه بتتحكم في الأرض والبشر. وحذر كمان في الكتاب إن المخلوقات دي هتيجي وتسترجع الأرض من البشر تاني، لأنهم في الماضي لما تزوجوا من البشر خلفوا شياطين صغيرة نشرت الفساد والدمار في الأرض، لحد ما ربنا أمر بإرسال الطوفان ومسحهم من على الأرض تماما، وهو ده سبب كرههم للبشر. وفي الكتاب برضو ذكر أسماء الملوك المخلوقات دي وأوصافهم وأشكالهم، ووصف لقوة كل واحد فيهم، وكمان أوضح الطلاسم والطرق المختلفة لاستحضارهم. مش بس كده، ده كمان بيدعي إنه قابلهم وكلمهم وجها لوجه، وكمان رسمهم في الكتاب ورسم أشكالهم رسم دقيق جدا. كل المعلومات دي ذكرها الحضرمي في كتابه المكون من 7 أجزاء وعدد صفحاته 900 صفحة. بس السؤال هنا، يعني إيه كلمة العزيف؟ الكلمة معناها صوت الحشرات الليلية، والعلاقة بين الاسم والكتاب إن العرب قديما كانوا بيعتقدوا إن أصوات الحشرات الليلية هي أصوات تواصل الجن، وهو ده سبب التسمية.
وفي خلال رحلته عثر على مدينة إرم ذات العماد، ودي المدينة اللي كان بيسكنها قوم عاد المذكورة في القرآن. ومع كل المعلومات عن الجن والوحوش والكائنات الغريبة اللي شافها أثناء رحلته، إلا إن نهايته كانت غريبة جدا وغير مفهومة. واللي وضح نهايته المؤرخ العربي شمس الدين بن خلكان، واللي ذكر عن نهايته إنها كانت نهاية مرعبة بسبب استخدامه للسحر الأسود، وعشان كده كان عقابه بشع لما قال إن شهود عيان قالوا إن الحضرة كان بيتقاتل مع كائن غريب ظهر من العدم بشكل مرعب، وحجمه ضخم وملامحه قبيحة جدا، والكائن ده قطعه لأشلاء وجمع كل أشلاءه دي واختفى قدام عيون الناس في وضح النهار، وأصبح موته لغز من الألغاز الكتير اللي فرضها في حكايته. ودي كانت نهايته. بس إيه حصل لكتاب العزيف الأصلي؟ كان مكتوب باللغة العربية لكن اترجم لعدة لغات، منها العبرية واليونانية، واللي ترجمها لليونانية هو ثيودور بيلانش، وطبعا غير الاسم لنكروميكون، معناه كتاب أسماء الموتى. ومع انتشار الكتاب بشكل مخيف، أمر البطريرك مايكل الأول سنة 1050 ميلادية لإحساسه إن الكتاب بيشكل تهديد للسلطة الدينية ولإحلال الفوضى بين الناس، وتم حفظ النسخة العربية الوحيدة في مكتبة الفاتيكان. لكن بعد فترة ظهر أكتر من نسخة للكتاب بطريقة غريبة غير معروفة. في سنة 1232 ميلادية أمر البابا جريجوري التاسع بحرق كل النسخ الموجودة للكتاب، وبالرغم من كل ده فضل الكتاب ينتشر من شخص للتاني لحد ما سقطت دولة الأندلس. وفي من المسلمين اللي هرب، ومنهم اللي فضل وكان بيتعذب بشكل بشع، لحد ما بعض الأشخاص اعترفوا في محاولة منهم لتخفيف العذاب عن اللي كانوا بيتعذبوه إنهم يعترفوا بوجود النسخة العربية في مكتبة الفاتيكان. وكان في راهب اسمه أولاس فيرمياس، وكان مهتم جدا بالثقافة العربية، فقرر إنه يحصل على النسخة العربية من كتاب العزيف، وقدر يترجمه للغة اليونانية، ولكن كان ده في السر طبعا. ولما تم كشفه تم القبض عليه واتحكم عليه بالإعدام بتهمة الهرطقة، يعني بيعمل حاجات ضد تعاليم الكنيسة. ومع إعدامه اختفت النسخة العربية من كتاب العزيف، وده ما منعش طبعا انتشار النسخ المترجمة ليه، بالرغم من تشديد الكنيسة في الوقت ده على عدم استخدام أو تداول الكتاب أو قراءته. ولكن كل المحاولات دي فشلت، وكان بيطلق على الأشخاص دول النيكرومانسر اللي كانوا بيحاولوا دراسة الكتاب. ومن ضمن الأشخاص دول شخص يهودي اسمه يعقوب، وقدر يترجم الكتاب للغة العبرية وسماه سفر هاشاري حداث، بالعربي بوابة المعرفة. وتم تجريم تداوله بسبب الكوارث اللي سببها الأشخاص اللي قروه وقوته التدميرية العنيفة، واتأمر في الوقت ده بإعدام أي شخص موجود معاه نسخة من الكتاب. ومع مرور الوقت ظهر الساحر أليستر كراولي، يقال إنه أول من أسس فكرة عبادة الشيطان في القرن العشرين. بطريقة ما قدر يحصل على بعض صفحات من كتاب العزيف الأصلي، وقدر يستعين بالصفحات دي في كتاب السحر بتاعه. ويقال إن كل الناس اللي حاولت تقرأ كتبه نهايتهم كانت الموت أو الجنون. وبسبب شهرة كتاب العزيف عملوا عليه أفلام كتيرة جدا في السينما العالمية. تفتكروا بقى عبد الله الحضرت كان فعلا شخص عبقري وقدر يوصل لكل المعلومات والكلام ده، وعمل فعلا كل الرحلات دي،
ولا كان شخص مشعوذ ومجنون والكتاب اللي اتألف ده كان مجرد خرافة وأسطورة؟ ممكن أصلا ما يكونش فيه كتاب اسمه العزيف ويطلع مجرد أسطورة، أو كتاب سحر عادي وأخذ سمعة أكبر من حجمه. كلها أمور مش معلومة، ولكن نصيحتي ليكم ما تخلوش الفضول يقتلكم وياخدكم لأماكن محدش يعرف مخبيالكم إيه. أتمنى ليكم السلامة، وأتمنى تكون الحلقة عجبتكم. تحرموناش من رأيكم في التعليقات والكومنتات عشان نقدر إن احنا نتواصل مع بعضينا بشكل أدق وشكل أحسن. شكرا جدا ليكم، ومع السلامة.